احذر الدوغو الأرجنتيني لا يتقبل الأوامر من شخص ضعيف الشخصية. يجب أن تعرف 3 عيوب لهذا الوحش الصعب السيطرة عليه قبل أن تشتريه. مرحبا بكم في مملكة المفترسين. العيب الأول: لا يصلح للمربين المبتدئين. الدوغو لا يتقبل الأوامر من شخص ضعيف الشخصية. إن لم تكن قائدا حازما فسوف يفرض سيطرته عليك، لا العكس. العيب الثاني: لا يتحمل الغرباء ولا يثق بأحد بسهولة، وإن لم يدرب جيدا فقد يهاجم ضيفا، جارا، أو حتى أحد أفراد العائلة. العيب الثالث: هذا الكلب يمتلك طاقة هائلة. إن لم تخرجها يوميا بالرياضة والتدريب سيفجرها عدوانا داخل المنزل. من الرغم مظهره الجميل إلا ويختبئ وحش بدخاله صعب السيطرة عليه. هل ترى أنك قادر على السيطرة على كلب كهذا؟